السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. اتمنى ان انتوا تكونوا بخير. النهاردة طبعا انا غبت عنكم شوية، بس كان عندي ظروف والله. الحمد لله. هنعمل مع بعض دلوقتي طريقة القرنبيط. زي ما انتوا شايفين هحط 5 معالق من الدقيق. طبعا التتبيلة ديت بتاعتي الخاصة والقرنبيط جربوه كده وهيعجبكم ان شاء الله، ومستنيه تعليقاتكم. وهحط معلقتين من النشا، يعني انا حطيت 5 معالق دقيق ومعلقتين من النشا، ومعايا 2 بيضه، ومعايا حوالي كوبايتين من الخضره. ودي قرنبيطه انا سلقتها. طبعا انتوا عارفين احنا بنسلق القرنبيط ازاي، بنحط حبه كمون وحبه فلفل في الميه، وزي ما انتوا شايفين كده نزلت بعدها بكوبايه من اللبن وهنقلبهم. اتمنى الوصفه بتاعتي تعجبكم، واقول لكم دلوقتي البهارات اللي انا بحطها. انا مش بحط يعني بهارات، انا بحط ملح وبحط فلفل وبحط طبعا معلقه توم زي ما انتم شايفين. اهم حاجه طبعا التوم المفروم. عايزين تزودوا مع التوم دوت تزودوا فلفل، مفيش اي مشكله. دلوقتي هقول لكم البهارات. معايا فلفل اسود، ومعايا ملح، ومعايا كمون، ومعايا حبه كاري شويه كده صغيرين يدوها طعم وريحه. وهقلبهم كويس زي ما انتم شايفين كده، وبعدين هنزل بالاتنين بيضه. وان شاء الله الوصفه بتاعتي تعجبكم وجربوها. وهقول لكم بقى تكه اخيره انا بحطها هتعجبكم قوي. واتنين بيضه طبعا انا نزلت بيهم دلوقتي، وهنقلب كويس جدا. اهم حاجه في الموضوع كله ان ولادنا ياكلوا من القرنبيط دوت، عشان هو مفيد جدا. زي ما انتم شايفين كده عايزاها تبقى سايله، يعني ولا تقيله قوي ولا خفيفه قوي، بحيث ان هي تقعد في التتبيله شويه حلوين. طبعا انا هعمل اللي هعمله وهشيل حبه في التلاجة في التتبيله. ونزلت بالخضره، الخضره دي مغسوله ومتقطعه ومتصفيه طبعا من الميه. وهنقلب الخضره مع الحاجه اللي انا حطيتها مع المكونات زي ما انتم شايفين. طبعا في تكه اخيره هقول لكم عليها. انا بحط معلقه من البقسماط، وبحط معلقه من البيكنج باودر، بيخليه هش وطعمه حلو جدا. انا حطيت البقسماط وهحط دلوقتي البيكنج باودر. اتمنى ان الوصفه بتاعتي تعجبكم، واتمنى اكون عند حسن ظنكم. وزي ما انتم شايفين كده هبتدي بقى اقلب. بس انا قلبت خالص كده، ومعايا طاسه فيها زيت على النار. اهم حاجه ما يكونش الزيت قليل، عشان خاطر القرنبيط يعني ما يستويش من ناحيه وناحيه لا. كده انا هغطس القرنبيط في المكونات اللي انا عملتها. زي ما انتم شايفين العجينه ولا تقيله ولا خفيفه، مظبوطه. عايزين تقلوا اللي انتوا هتقلوه وتشيلوا بقيه الكميه في الخلطه، انا بعمل كده. ادي الزيت اهوت، وهبتدي احط القرنبيط بتاعنا زي ما انتم شايفين. والجو ساقع بقى يا جماعه وبيحب القرنبيط، وهعمل لكم ان شاء الله مع بعض. هنعمل العجه برضو. طبعا القرنبيط بعد ما اتقلى وحطيت عليه شويه بقدونس كده وبطاطس ديت، دي انا مقطعاها ومحمراها وشايلاها في الفريزر، وبطلعها احمرها تاني. اتمنى ان الوصفه بتاعتي تكون عجبتكم.